سجناء الجزائر. في الماكلة ما كان والو. ما تاكلوش انتم محبسين ولا تاكلوا؟ كيف مانيش لا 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 لا. كيف مانيش ما كل يوم تاكلوا انتم. ما ناكلش. لا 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 لا، ولا جبنا. كيف تعطونا عده لا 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 لا. شوف شوف، هذا ما خلفنا. كيف ما كاينش واش ناكل انا ناكل باش ناكل. سجناء الجزائر الخوت راهم في واحد الحالة لا يرثى لها. واحد السجين، اجي تشوفوا معايا، واحد السجين جزائري مسكين قال له يا الخو يا الخو راني سيمانه ما واكلش، يقطع في الدم، يقطع في الدم الخو، يقطع في القلب، حق الله العلي العظيم. قال له يا الخو سيمانه ما كليتش، واجيو تشوفوا الحقره ديال الناس الزريبه كي دايرة. قال له واكل ولا لا تاكلش، حنا ماشي شغلنا فيك. وداك العيب اللي كيديروا مع السجناء راه الصراحة يقطع في القلب الخوت، يقطع في القلب. يعني داكشي اللي دايرين راه لا يعقل. وعليه حنا كنقولوا الجزائر علاش كيقايلوا يسبوا المغرب؟ بعد منكم اصحاب الزريبه، كنقول علاش نتوما بعد المرة كتبقاو تعايرونا وتسبونا؟ يودي ماشي لخاطركم الخو، ماشي لخاطركم، لان هادوك الناس ذاك النظام ولا شنو كتسمي وانا ما عارف شنو كيتسمى هادوك. والله وقلت المغرب واعر، ما خصك يا جدك في الحبس. الله يا جدك سيمانه ما تاكل، الله يا جدك الى سيمانه عاد كيجيبوا لك الماكلة. عاد فهمنا، يعني راه بدراع منكم حكومة مفروضة باش تقول ايوا المغرب حقا ما عجبناش النظام المغرب.